عندنا فلاش تربو اللي هو 980. الفلاش ده غني عن التعريف، الفلاش ده ممتاز جدا جدا جدا. طبعا الفلاش ده احنا شرحناه كذا مره قبل كده، وطلعنا اتكلمنا عنه كذا مره قبل كده، وانا طبعا مش طالع عشان اشرحه، انا طالع لكم ان الفلاش ده موجود عندنا وطالعين علشان نجربه مع بعض ونشوف الاضاءه بتاعته عامله ازاي. وطبعا جايب معايا البطاريات اللي هنجرب بيها، عشان دايما في ناس كده تطلع تعارضك وانت بتتكلم تقول لك لا اصل الفلاش ده اضاءته مش قويه، اصل الفلاش ده انا جربته قبل كده وما اشتغلش معايا مش عارف على اللايف فيو، اصل ما اشتغلش معايا على الفيو فندر. الفلاش ده بيشتغل على كانون وبيشتغل على نيكون وبيشتغل على اللايف فيو وبيشتغل على الفيو فندر، عشان الناس اللي تخش تسالني بس. طبعا شغلنا الفلاش اهو، تقريبا البطاريه ما فيهاش، او انا حاطط البطاريه غلط. ايوه انا حاطط البطاريه غلط، معلش انا اسف يعني الكلام خدني. اهو كده الفلاش فتح اهوت يا جماعه، ما شاء الله عليه. الفلاش ده يا جماعه فيه مميزات كتير قوي كنا احنا شارحينه قبل كده، والناس اللي مش عارفه الفلاش او مميزاته تقدر تسيب لنا كومنت وانزل لكم شرح كامل. ده كده الاضاءه بتاعته اهي، دي الاضاءه المتوسطه بتاعته اللي هي من 1 على 4. طبعا لو اللي احنا زودنا الاضاءه كده شويه تمام. الفلاش ده بيشتغل على كذا وضعيه برده، ادي وضع، بصوا اجرب لكم الاوضاع اللي فيها. ده وضع 2 3 4، بيشتغل على 4 اوضاع. طبعا الفلاش ممتاز جدا، بيشتغل مانوال وبيشتغل اوتوماتيك، في وضعين تانيين بس انا مش عارف بتوع ايه بالظبط، بس هو في وضعين تانيين. ده طبعا اوطى اضاءه فيه اهي تمام. طبعا لو علينا اعلى اضاءه، لو جبنا اعلى اضاءه دي كده على اعلى اضاءه 1 على 2، بصوا من 1 هنا على 1 على 2 تمام. يعني مش اعلى اضاءه قوي اللي هي تحت العاليه بشويه. طبعا الفلاش ده اضاءته قويه جدا زي ما انتم شفتوا كده، الاضاءه بتاعته ممتازه، في مميزات كتير مش هقدر انا اقولها في نفس الفيديو ده، لكن لو عايز تشوف مميزاته الكامله تقدر تسيب لي كومنت في الفيديو ده وانزل لك مميزاته الكامله على اليوتيوب او على قناه التيك توك. لو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا اول باول. ولو وصلت معايا لحد الاخر كالعاده صلوا على النبي.